رجعنا للافار في المدينة الجديدة وين شانتينا قاعد يقدم بالكدا. كامل تخام بدا في تلصيق البابي بان في بيت البنات على الحيط اللي كان فيه أحمر بيزار، وفي بلاصة اللون الغريب هذا بابي بان أغيور فيرتيكال بالكريج يظهر لنا الحيط بالكدا. في الكولوار متاع البارتي نوي وين كان فما موبل ياسر كبير بابي بان اون فينيل فيه دي موتيف متاع دي بلا اكلاتي وديكالي، لي زيكلا متاع سيراميك غوفري باش يكونوا سوريلفي شويه وبيناتهم موتيف فلورال في الازرق. البابي بان ترام هذا ياسر اوريجينال. باهي عبير هذوما لي زوبجي ديكوراتيف من عند ترام، هذا كوجينه ظاهره بلاتو وكل. وي هذه كلها كوجينه خالد. وهذا صالون بستاتويت هكا والفاز كيف صالون. صالون قولي اون بارتي في صالون ولا دوزيام بارتي في البيوت. داكور اوكي مناسبين. والله مزيان en fait بابي بان. عجبك؟ والله يعجبني على الاخر. C'est un choix audacieux de ma part. Oui. En fait, اخترت البابي بان هذايا، حبيت l'effet de tissu, la texture هذيكا, ça apporte une sensation de luxe للبيس هذايا qui est une chambre de parents. فرانشمون حاجه مزيانه على الاخر، ça va donner un plus pour البيت نتاعنا دي بارون، وكيما شفت ماهيش حتى ريحه. Oui. دونك لاكول نتاعهم هذايا اللي فيت باز دو. D'accord. سي بور سا معني حتى كي باش تنحي البابي بان وتعاود بابي بان اخر سا نبيل با الحيط نتاعنا. Et la pose elle est gratuite. C'est l'avantage نتاع تخام هذا. بون اسمعني لي زوبجي ديكوراتيف هذوما وين نحطهم؟ نخليهم تاوليكا كلهم في لا شامبر دي زونفون وبعد on fera le tri مع بعضنا. باهي نهزوهم لا. وهذا. اي تونا غنجيبوها. نخليو كامل تخام كمل البابي بان افي تيسو اللي ستيل نتاعو اكواريل، ونمشيو للسال دو بان وين سيبيكا بداو في تركيب ريسيفور دو دوش اون اكريليك، الفورم نتاعو كار دو سيركل و انتي ديرابون. الكوفيت تي 4 سسبوندو نجمو نلقاوها عند سيبيكا في فيرسيون ابوزي. الكوفيت هذه الفورم نتاعها كاري ياسر ديزاين و امبوزونت، ومع هذا سهله في التركيب وبالطبيعه معها لاباطون نتاعها. البانو دو كوموند نتاع شاس انكاستري فيترا كرومي المره هذه. الاس بلس 3 كبير وسال دو بان واحده باش يركبوا سيبيكا لافابو دوبل 130 سنتي سيري تي 4، والنجمو زادا نلقاوه في دي ديمونسيون اخرين. اللافابو فيه لوبسيون فيترا كلين، ابليكاسيون زايده دي ماي باش الماء يسيل بسهوله اكبر، الشيء اللي يخلي تنظيفه اسهل برشا. الميغوار متر 20 وفيه اكليراج انتغري. الكابين دو دوش سيبيكا كار دو سيركل 80 على 80 سنتي، وهكا نكونوا ربحنا برشا اسباس في السال دو بان. يا اخي ما رجعش الماء؟ مازال ما رجعش. خالد اش قالك في الكابين دو دوش الجديده؟ فرانشمون اخي من البنوار اللي كان توني ياسر ميك لاسباس هذايا ربحت لنا بوكو ديسباس. Justement, c'est un receveur de douche extra plat 80-80 en quart de cercle. معاه اخترت 6 cabines avec ce profilé en aluminium. في un atout ياسر important اللي هو فيه une marge de réglage تنجم توصل حتى ل 5 سنتي. يعني كي عندك فوسيكير ولا اي حاجه السادابت. Voilà, المارج هذايا تخلي la cabine elle épouse la forme du receveur peu importe le support. Parfait. Surtout زاد عندنا un autre avantage اللي Vitra te donne une garantie à vie à la l'UED, il est inoxydable et sur les accessoires l'origine on a une garantie de 10 ans. C'est très bien ça. Oui, معاه اخترت du vitrage sécurite auto-nettoyant, c'est-à-dire ما يخليش بلاصة الكالكير. كي مشيت شوروم تاع CBK قالوا لي tu as rajouté 2 options في الفاسك نتاعنا اللي هي فيترا كلين et فيترا هيجين. فيترا كلين c'est quoi? C'est que القطر نتاع الماء ما تبقاش تمسح فيه يهبطوا directement et فيترا هيجين ça élimine 99% des bactéries. C'est très bien ça. Oui, Khaled, les 2 options هذوما لازم مع الكوموند نزيدوهم. الدوبل فاسك نتاعنا الكوفيت c'est la même série. Oui, c'est la même série. En général, au sein de la même salle de bain, نختار la même série باش تبدا عندنا une harmonie في l'espace. D'accord, bon, déjà je te remercie اللي اخترت لنا deux vasques على خاطر il y a beaucoup de flux, on a un seul point d'eau في دارنا هذايا donc il y aura beaucoup de passages, c'est très bien, c'est un choix judicieux باش يعاوننا peut-être في البيوت. ان شاء الله, c'est ça l'objectif. Oui, c'est très bien. الاركيتكت نتاعنا عبير تركي وليكيب دو كونسيبتور كوميرسيو نتاع دلتا كويزين حضروا كوجينه جديده واوريجينال وباش تسهل علينا برشا البيوع. كوجينة دلتا كويزين فيها مارياج نتاع الابيض والكحل، من الجام إليغانسيا في البلان لي بدي بواني انتيغري غولا نوار وسوكل نوار زادا.
Les meubles hauts فيهم système relevant يتحل في 90 درجة من الماركة allemande leader في السيستم هذا كازا بومر وهذا ما يخلي السيركولاسيون في الاسباس أسهل والاستعمال ergonomique. Les niches en olmo noyé وهما لا توش متاع شالور في كوجينة دلتا كوزين متاع دار المدينة الجديدة. كوجينة فونكسيونيل، ديزاين والكاليتي متاعها اكسبسيونيل على خاطر لي ماتيريو الكل سيرتيفيي وفيهم لي نورم انترناسيونال مeubles واكسسوار. الكنكايري الماند مارك غراس بالنسبة للي شارنيير أما لي ميكانيزم متاع لي تيروار فيهم بالطبيعة ان سيستم دو فريناج. البلان دو ترافاي متاعنا بالطبيعة تكنو ماربر يوصلنا مقصوص بالضبط كيف فورمة الموبل وحسب الحيوط وحتى الفوسيكير. والبلان دو ترافاي ان كوارتز بلاك بازيك فيه نفس اسبري لي موبل الابيض والأكحل يعني كوجينة سامبل أما سوفيستيكي في نفس الوقت. زادو تكنو ماربر كريدانس متاع 20 سنتي وهكا زدنا من الكاشي متاع الكوجينة جديدة. وين باب الكوجينة القديمة اللي سكرناه دلتا كويزين حضروا لنا سور مزور رانجمون كبير براتيك وفي نفس الوقت إليمون مزيان للديكوراسيون. خالد بالله خلي الاديزيف حتى لين نكملوا الشانتي نحيوها في الاخر. باهي جوست حبيت نثبت في اللون فايت كوم نعرفوا عندنا لارج جام دو كولور مع دلتا كويزين. بون هاني رجعت. باهي لا كولور سي لو بلون لي افي لاكي بريون. Donc, maintenant une cuisine en blanc pour agrandir l'espace, ou avec une petite touche de bois pour la rendre un peu plus chaleureuse. Okay. Oui, c'est juste. Bon, c'est une cuisine monochrome, c'est-à-dire on a un mariage entre le noir et le blanc, où j'ai apporté la touche de bois stratifié au niveau des niches. C'est vraiment très ponctuel. Surtout, le moindre espace, on l'a optimisé en rangement. C'est très bien pensé, franchement. On a l'espace pour bien circuler. Et on a un espace central, la cuisine est réaménagée en U. On a la fenêtre en longueur. خليتنا نجموا نعلقوا des éléments hauts radicaux dans le plan de travail. Donc, comme je l'ai dit, chaque centimètre carré il est optimisé في الكوجينة. Parfait, très bien. Bon, on a des poignées intégrées comme l'habitude. لا مش كيما العاده زوما سون نوار حتى لي موندغ ديتاي اخترتهم انت Oui, ça c'est des poignées du modèle Gola. Il y a un système de freinage à la fermeture et un système relevant. يخلي الباب اللي بلوكي كي يتحل. D'accord, ok. Bon, c'est très bien. اما جوست حبيت نسالك une petite question خاطر اول مره نشوفها مع تكنو ماربر الغوتومبي هذايا اون كوارت اسكو كيفاش عملتها معناها هذايا الغوتومبي هذايا فيها 4 cm d'épaisseur اللي تحت هذيك c'est un socle en aluminium noir. Il est purement esthétique et décoratif. فهمت؟ D'accord. C'est du quartz avec 4 cm d'épaisseur واللي طلعت بيه في الكريدانس. Donc حبيت نكمل بيه. En général, c'est ce que je fais في les conceptions معناتها. الحاجه باهيه مع الكوارتز il est vraiment résistant ما صار لنا حتى مشكل فيه. Comme il y a plusieurs possibilités par rapport aux couleurs. Donc, في showroom, j'ai eu l'embarras du choix. Franchement, très bien pensé. Vous avez les autres dérangements من الغادي. Justement, comme je نقول لك, on a un placard au niveau de l'entrée, ما عادش عندنا باب. Donc, j'ai aménagé un meuble d'entrée, penderie pour les manteaux et les chaussures. D'accord, c'est en blanc. Les mouches blancs, c'est une autre couleur qui se marie très bien avec le salon. Haï. عم حسن الفاستيال من أكثر الناس البونكتويل في شانتينا ديما ديسبونيبل على خاطر الديار اللي نخدموهم الكل في لافار فيهم انستالاسيون ضوء قديمة. لي كاش دو بريز هما من لي زيليمون المهمين اللي يزيدوا من قيمة الدار وزينتها. في دار المدينة الجديدة باش يعاود عم حسن الفاستيال لي مونتور الكل متاع الضوء البريزات ولي انتربتور. واليوم عم حسن باش يركب دي كاش دو بريز الكلهم اون تكنو بوليمير سيلفر يعني كيف ما حبت الاركيتكت تعبير التركي لون نوتر بريستيجيو ويمشي مع اي ديكوراسيون نختاروها. اما نعرفوا اللي عند الفاستيال لي ماتيير برشا ولا الوان اكثر. عم حسن ماما اهلا بيك. مرحبا. قل لي كم ركبت لي كاش بريز؟ بطبيعه الحال يعطيك الصحه. انت ما طلبتش برشا الوان، طلبت لون واحد برك اللي هو هذايا سيلفر. هذاك لون ممتاز برشا. يعطيك الصحه في الاختيار نتاعك. يعيشك. كيف ما ركبت لك هنا بريز سيباراتريس. البريز هذايا 3 موديل يركب على البواطه كاري وبواطه ريكتونغيلير. 0 ديسيبل 0 بيرت سينيال. اموره مريقله. عندنا فيش اف هونيه زاده ينجموا يتربطوا مع بعضهم. باش نسالك على لي بريز ايتانش. لي بريز ايتانش محضرين يستناو فيك. عندك البريز هذايا يتباع هكا كامل بالخطا نتاعو اي بي 54. داكور افيك فران هذايا ما يهبطش. هذاك ما يهبط شيء اللي باش يكبس ولا باش يحط بريز ولا حاجه ما يقعدش يكرمع فيه على صوابعه معناها.
هذاك بيدو يركب على البواطي هذايا ابارون كيف ما فوالا صحيت فيه ريفرنس تاعو من تالي مريقل معناها 75 38 باهي مالا هذوما لي سيشوار هذوك لي سيشوار كمل اللي في يدك وخلط عليه السيشوار باهي باهي الله يبارك مرحبا يعيشك بارك الله فيك. الاركيتكت خدمت برشا على لي زامبيونس في دار المدينة الجديدة ولي زامبيونس يتخلقوا بالإكليراج وسبيسياليست في الإكليراج معانا في الأفار هما لوكسا. مهما كان الإكليراج نلقاوه عند لوكسا لي سبوت لي لومينير ولي سسبنسيون بالستيل اللي نحبوا عليه. ليكيب دابليكاسيون استرال مازالت عندهم خدمة في بورتماننا اليوم بالغيكزومات باش يدهنوا ليكيب لي بلاكار اللوح اللي في البيوت. والغيكزومات نجموا نخدموها على رادياتور زاده فيه ان اسبي مات قوي ينظف بسهوله وسهل في الابليكاسيون ونلقاوها زاده في الابيض وفي 5000 لون على الماشينه تانتي. بالحق الحيط والبابي بان خرجوا كيف خالد. ريت قلت لك انا عبير قالت لا ريفيرونس اكزاكت اون ديري اون كونتينيتي نتاع البابي بان. وي سي فري اما غراس على لابليكاسيون فيزولايزر خالد احنا سهلنا شويه كولور المسيو تو الموند معناها ينجم فاسيلمون كان حاجته بون ريفيرونس نتاع ان كوسان ولا ان بابي بان ولا ان ديفون يدخل على لابليكاسيون فيزولايزر يكليك سور ديتيكتور تخرج له لا ريفيرونس نتاع اكزاكت نتاع الحاجه اللي حاجته بها. انا جوست لازم ليسباس نتاعنا بيان اكليري وكا بيان سور لازم لوميير تكون قويه باش يعطيك لا ريفيرونس اكزاكت. ومن بعد ما تشيحي بيان سور بالابليكاسيون يدخل للبوان دو فون تروفي لو ماغازان لو بلو بروش يلقى اقرب بوان دو فون للبلاصه اللي هو فيها بعد ما سجل لا ريفيرونس ياخذوا اللي حاجته بيه. باغ اكزومبل تا واش قاولك كان بالابليكاسيون ناخذوا لا ريفيرونس نتاع البيل نتاعك. لا انا عندي ما خير عندي برشا كولورات ما ازين في الدار هذايا ونحب نسرق شويه الوان لي ريفيرونس اكزاكت تاع حبك تعطيني باش نعمل الاشياء. هذه بيت نوم لي بارون كانت انكومبري بموبل ديمودي باش يبدلوهم مبلاتكس ببيت نوم جديده فيها بوندري صغيره بزوز بيبان لونهم في الابيض. اما الفرش كبير التيت دو لي نتاعو ان سيميلي كوير فاتح لون وماتيير توندونس ويزيدوا زاده يكبرونا في الاسباس. لي تابلو دو نوي اوريجينال فيهم مارياج بين لي في بوا والابيض فينيسيون شيفونيير من نفس فينيسيون لي تابلو دو نوي. اما الميروار كبير الكادر نتاعو افي بوا ولا توش لوكسيوز في بيت النوم تاع مبلاتكس هو البوف. عبير انتي هوني قبيله لوج عليك سافا الحمد لله خاطر جبت لك لي كوسان حبيت تشوفها اسكو الكولور هي ولا لا نعرف عندك ذوق غاصه انت ظاهر لي هاني نثبت في السيت ويب ونشوف بارابور الكوموند نتاعي والليفريزون نورمالمون تو اي بون. سينو سلمى عندي مشكله التابلو باس باش نختار توا ان موديل نجم تخلطوا لي. اي بيان سور افيك بليزير احنا دايوغ كل يوم نعملوا ليفريزون تونس كامل جمهوريه. سينو نحب نبوانتي معاك في البوند ليفريزون اسكو لي زارتيكل هما اللي طلبتهم ولا لا. دونك نبداو عندنا تيت دو لي من شامبر ناتالي هذيا هذا هو نو الي بارفي كيما كما ديتو تيسو هو نفسه اي هذيا هي لا كولور لا تكستور زاده سام سيميلي كوير اي سيميلي اوتو نيتوايون فوالا هذاك هو خاطر ماك تعرف ان اس بلس 3 نورمالمون فما صغار. اي فوالا سينو عندنا زاده ليتاب دو نوي ناتالي دونك فانغي وبيج هكا نرابيل لي تيسيو نتاع تيت دو لي. عندنا الكومود افيك لا ميروار والبوف دايوغ هكا نوار باردون والجالون بالبيج نفس سي لو ميم تيسيو فوالا لو سونس دو ديتاي فوالا. سينو خديت ارموار ليني دو بورت اون شامبر انفون عملت كومبينيزون الاسباس نتاعي ما يكفيش دونك حبيت ارموار اصغر. اي بي هكا جوزتك حلوه في الاسباس دايوغ نفس الكولور في الليتاب دو نوي في التيت دو لينا. اي بيان سور يعطيكم الصحه. لا يعطيك الصحه انت فوالا تجي معايا نمشيو نبوانتيو صالون فرنواره هكا. في بلاصة الصالة القديمة اللوح جابونا مبلاتكس لدار المدينة الجديدة صالون اون بيج مودرن و دو كاليتي على خاطر الموس والوات نتاع الغامبوراج ممتازين ويعطيو برشا كونفور. الصالون 2 بلاس و 3 بلاس وبالطبيعة القماش نتاع لي كوسان والصالون نجمو نختاروهم من عند مبلاتكس حسب ما نحبو. لي تابلو باس ان جيغون يعطيونا دي بوسيبيليتي كبار في لوتيليزاسيون نتاعهم. برافا لا مارك الموند نتاع الروبينيتري ولي اكسسوار واللي نلقاوهم في الشوروم لا سال دو بان باش يبداو اليوم بيت البانو بالميتيجور دو دوش انكاستري سيري فاشن فينيسيون اون ليتون كرومي تعمل ايكونومي ب 30% في الماء وفي الانرجي.
البار كوليسانت مصنوعة من أسيي ما يسددش والفينيسيون متاعها كروم معها دوشات كرومي أوريجينال فيكسي في فليكسيبل دو دوش أنتي تورسيون en PVC. Le double vasque باش يركبوا برافا دو ميتيجور فيهم لا بيرفورمانس والإليغانس السيري متاعهم اسمها برولات. لي طون كرومي فيهم كارتوش ان سيراميك غارانتي 25 سنة وفيها نفس ليكونومي متاع الماء اللي نلقاوها في لي ميتيجور برافا. Les accessoires de salle de bain عكس اللي كانوا قبل لا يصدوا لا يقشروا الفينيسيون تاعهم كرومي انتي تاش ومتكونين من بورت بروس دون بورت سافون بورت سيرفييت ودوشيت دو تواليت. للكوجينة باش يركبوا برافا ميتيجور سيري فيت فيه غارانتي متاع 10 سنين الفينيسيون تاعو ان لي طون كرومي. شوف كي نرجع الماء رجع الماء بارفي بارفي سي بون وليد خالد il a l'air mousseux تعرف علاش فيه 30% d'air. باهي نعرف هذه المعلومة. En fait tous les mitigeurs نتاع برافا فيهم 30% d'air. Donc ce qui nous fait une économie de 30%. Donc c'est très bien. À part ça, عندك une garantie de 10 ans à tous les accessoires de Brava et une garantie de 25 ans à la cartouche en céramique. Ou les mitigeurs متاعنا en étant donc inoxydable حتى الكاكير مش يشدش فيه. Très bien. Bon, اما je pense que انت مشيت الشوروم تاع la salle de bain حر في الشوا نتاعك على خاطر فما une large gamme. C'est vrai qu'ils ont beaucoup de choix. أما أنا من الأول حبيت des mitigeurs de forme carrée. على خاطر ils vont se marier très bien مع les appareils sanitaires internes. Les mitigeurs نتاع الدوش la même forme باش يقعدوا dans l'harmonie نتاعنا. Les accessoires aussi من عندهم en étant inoxydables. Oui, parfait. وحتى هما عندهم une garantie de 10 ans زاده. وزادونا اشترك في السال دو بان تاعنا. Oui. باه اسمعني انا جعت ونحب ناكل قدنا. يجي نغسلوا يدينا وغنخرجوا. هيا. سوتوفاب معانا كل مرة بجديد. البورتمان المدينة الجديدة وين كان فما طاولة قديمة مكسرة جابولنا سوتوفاب سالة مونجي فيها طاولة إفي بوا وأبيض اكستنسيبل معاها كراسي ميتاليك توندانس. لي تيراس اللي بحثها سالون جابولنا سوتوفاب أموبل دو جاردان عنده ريزيستانس كبيرة للشمس والمطر. البيت البنات اللي كان فيها حيط أحمر باش يبداو سوتوفاب بتركيب دي زيتاجير منهم ديكوراسيون ومنهم اسباس متاع رونجمون زايد. الفرش اون بلاس فيه اون تيت دو لي ان سيميلي كوير في الكراج. مع الفرش دي زيليمون دو رانجمون اللي نلقاوهم ديما عند سوتوفاب براتيك وفيهم الالوان اللي نحبوا عليهم الكل. لهنا اختارتهم الاركيتكت في الابيض الاصفر والفينيسيون افي بوا. البيرو اسورتي على بيت النوم الكل مع توش في الابيض براتيك ويمشي مع العمر الكل مع كرسي اصفر. البيت الجدة اختارت الاركيتكت من عند سوتوفاب بيت نوم فيها فرش بوبلاسة فيه تيت دو لي فيها 3 ألوان اسورتي على بعضهم والأوريجينال في الفرش هذا اللي وين التيت دو لي عندنا دي رانجمون براتيك. الفرش هذا باش يجي وسط الكادر اللي خدموه بالبلاك دو بلاتر ستركتورا. البيرو سوتوفاب فيه لي ميم كولور اما لي زيليمون دو رانجمون في الابيض. Ça va? Très bien, très bien. Bon, j'ai une chambre زي نعرف من عند سوتوفاب اما chambre enfant ولا chambre invitée chambre. C'est une chambre enfant, c'est le modèle graphique. Donc l'habite avec des petites touches de pastel quelque. Oui, justement, c'est des couleurs pastel contrastées par le top qui est une couleur neutre. La couleur c'est un vert pistache. Maintenant l'acheteur potentiel اللي بدا عنده بنايه ولا وليد il pourrait se projeter في البيت هذا. Très bien pensé. كيف la chaise زدا je l'ai mariée على خاطرها la couleur نتاعها top mais c'est un autre temps de top mais elle se marie très bien comme tu le vois. C'est des couleurs neutres donc. Voilà. D'accord, bah parfait, parfait. Surtout on a des rangements. Et donc les rangements c'est des rangements anas modulables فيهم 3 dimensions. فما صغير المتوسط والكبير. Je les trouve vraiment très pratiques على خاطر peu importe l'espace اللي عندك تنجم انت تخليهم والابور نتاعهم ديكوراتيف il est très bien معناتها تنجم تعمل بيهم برشا حاجات. في دارنا هذه فريمون فرحوا بيا غاديكا خديت برشا من لي رانجمون انس خديت لا شامبر هذه غرافيك في شامبر انفون الاولى جي انكور اون شامبر انفون خديتها من غادي خديت اون سال ا مونجي اكستنسيبل un modèle vraiment très joli très moderne il y a un mécanisme qui fait que la table elle s'agrandit. D'accord, il y a un de 4 places et tous les 6 places. Il y a 6 places, toi il y a encore je me dis encore 4 chaises. Parfait, parfait. Bon, c'est très bien. On a des meubles jardin ou les
Oui, عندي في البالكون des meubles de jardin effet rotin que je trouve vraiment فرحوا magnifique. بيك معناها. Voilà, c'est le mot. Parfait. Bon, Rony, c'est lit de une place. Oui, il fait 90 cm de largeur sur 1,90 à Tolo. كل في كل. Parfait pour un adolescent ou une fille ou un garçon كيف معناها ما يقلقش. كيما قلت لك les couleurs sont neutres. Juste حاجة بركة, la table de nuit. Bon, Khaled Houni, comme tu le vois, on a plein de rangements ou la tête de lit, en hauteur et à l'horizontale. Donc, ça ne sert à rien d'avoir une table de nuit qui va encombrer encore plus l'espace. Donc, ça fait l'affaire. Le modèle, il est très bien pour ma chambre. Tu as pensé à tout, c'est très bien. Juste حاجة بركة, أنا bon تعرضت على الكرسي هذا. أخي وين بلاصة عطاوك بالزايد هذوك الكرسي معناها؟ هو عطاني بالزايد من الكرسي هذا في البيت الأخرى. داكوغ, باهي نعاونك من خلينا نزور البيت الأخرى. يركبوا بيوت النوم ويغلط رستم كونفورتكس باللي ماتلا. البيوت الزوز اللي فيهم فرش ببلاصة ماتلا ديامون فيهم بالطبيعة لي غارانتي كونفورتكس والكل فرش لوغيي متاعو. وهذا لو ماتلا بريستيج اللي باش يتحط في الشومبر باغون. هاي خلو ده هذه الجارانتي. هذه الأولى. هذه الثانية. بون رستم, اسمعني آخر مرة فسرت لي بالكدا التكستور الجديدة اللي عندكم. أنتي فاتيغ. أنتي فاتيغ وكل. أنا باش نفسرلك توا البريستيج نتاعنا. وي. L'une des caractéristiques نتاع البريستيج c'est la haute gamme معناها. وي. Donc ترى بالك شوي. نعمل لك une bonne présentation ها. تحركت فيك شعرة؟ En principe لا. En principe لا. أيوة. هذوما هذه هي en fait القوة نتاع لي روسور اون ساشي. اش معناها لي روسور اون ساشي؟ معناها كل روسور وحدها كيما تعرف انت المتلة البرستيج تو سكي الانتيريور نتاعها من موس من لان من وات من كوتون كله دو لا هوت جام. اوسي لي روسور اون ساشي هذوما اللي يعملوا لانديبوندونس دو كوشاج. وي توت افي. هذوما كل لقيتهم على السيت وكنت باش نحكي عليهم خذيت عليه الكلمة. أما أنت ظاهر فيك قاعد تخوف. لا حتى لا في المليون لا هو كيف روج في روج. لا يا خويا حتى الخال هو في الروج هذا هو. حتى الخال في الروج وشي. باش يخدم راسك حتى هو. مالك والناس الكل ما تعرفوا شي تقعدوا في القام هذه مانيش باش نعاود نطلع القامات أخرين. ديجا في اللوكس نحن. مازلنا توا الحلقات مازالت باش تشوف ديما القام نتاع كونفورتكس راهي قام كبيرة كيما أختي دخلت للسيت شفت فما شامبر دونفون. فما وحده نون ستاندار خليناها لها في الديامون افيك لي غارونتي ريال نتاعها موجودين امورهم مريقله. باهي خليني نستمتع باللحظه هذيا وخليني نحط غارونتي في بلاصتك. هلا خلي الغارونتي دو 7 ans وبرا نمشيو مع بعض نعمل طلع على لي شامبر دونفون ونشوف لي غارونتي نتاعها. لازم معنا الخال حتى هو بالاحمر. لازم معنا اي بالاحمر. هاي الالكتروميناجي جديد قاعد يركب في الكوجينه واللي يقول الكتروميناجي يقول مون بلان واللي يقول مون بلان يقول كاليتي ديزاين وافيكاسيتي. نلقاوهم في الاوت كاسكيت وفي البلاك دو كويسون اللي فيها الوماج الكتريك 4 فو واللي فيها زاد الفونت ماتيير فيها ريزيستانس كبيره برشا. الفور تخلي الكوجينه ولا مون بلان بالطبيعه بدي فونكسيون جدد وباللارا دوبل وسيكوريت. وفي عود زوز فريجيديرات القدم فريجيدير كبير مون بلان لونه في السيلفر اسورتي على الكوجينه جديده. اوكي عبير ان فيت نقصنا جوست تيوب تاع الغاز سينو الالكتروميناجي نتاعنا مع مون بلون بيان انستالي كل حاجه في بلاصتها بارفي. وقعدت لنا دون لي طون دو غري اي دو نوار بور ريستي اون هارموني. سي ان تري بون شوا دو كولور. Tout à fait, Khal. Donc le gris, c'est de l'inox brossé. Donc il y a le plaque d'Anna avec 4 feux, allumage électrique, en fente, elle est très durable. Oui. La haute casquette avec double filtre à charbon, 3 vitesses, lampe LED économique. قاعد ديما avec la touche de noir. C'est très bien ça. الفور نتاعنا فات اللي كان برا عاود دخلته لداخل سايي طورنا شويه خاطر عندنا دوبل فيتراج ما عادش يقلق على الغيسك واحد يحط يده ولا حاجه هكا. الى سي فونكسيون في tourne broche. tourne broche. Voilà. حاجه جديده هذه سي تري بيان. سينو الفريغو نتاعنا سي نوفوتي المره هذه خاطر سي ان فريغو كومبيني كونجيلاتور من لوط. Voilà. سينو حتى هو فيه لامب ليد ديما نقعدوا دون ليكونومي سا سي تري بيان. باهي شوفوا ما ديما لا كان هكا على التيو عرفني اخر مره على القهوه خلينا نبعثوا على التيو. هاي نمشي. هذا المبل القديم اللي عز على مولات الدار ومنه باش يصنع زازا مبل جديد مودرن.
بالسي باش يقص زاز الموب على خاطر حاجتنا بلي دو بارتي هذم برك. باش نحكوهم بالفيبروز لين يتنحى الفيرني القديم لازمنا الريكزومات استرال وديليون يتخلطوا زوز باش نتحصلوا على دهن فلويد سهل في الابليكاسيون. ندهنوا الموبل بالريكزومات اللي كيف مراو فيه تسرق في الصنعة؟ بيانتو تو مازال ديبيوتون. كيف عملت مع عروستك؟ بريسك نزيد نتعلم في الصنعة وبيانتو نولي معاكم. معايا ومعاه. معاكم مع الناس الكل. مرحبا بك. الوليد في البيت الاخر. اي البيت الاخر اي. باهي سامحش هذه نهزها معايا ولا سافا؟ لا خلي طون نهز هنا من بعد. اوكي اتوتالور. اتوتالور. لوحة اهلا بيك. يعطيكم الصحة. عايشك. كملتوا البوزة؟ اي كملنا سافا عجبوك؟ بارفي فريمون يعطيكم الصحة كيما تخيلتم وكيما حبيتهم وكيما اخترتم لي ريفيرونس لي كولور كل شيء تكستور كل شيء هو بيدو. بارفي يعطيكم الصحة. بون انا حبيت نسالك علاش عملت ستور باتو سور 3. بون انا نعرف لا ريبونس اما حبيت نعرف منك انت. على خاطر عندنا البي فيتري اللي عندنا كبيرة دونك جي بريفيري نقسمهم على 3 بلوتو على 2 باش تعطيني اكثر دي بوسيبيليتي في الاكليراج ناتوريل. والستور باتو انا نحبه. اي هو خاطر براتيك الناس اللي تري براتيك و تري صوبر كيما ستيل نتاع الصالون تاعنا. اي ديجا ماشي حتى الكولور مع الصالون مع الامبيونس كلها. فوالا والتكستور تول زادا انت اللي اخترت بيان سور تول مع المارياج. مزيان هي التول ديما تمشي مع القمرايه اللي ما تمشيش برشا هي لونغونزا مثلا مع القمرايه ما تمشيش اما تول مع القمرايه تمشي بالكدا. اي خاطر زوز مات خاطر زوز مات والتكستور نتاعهم تشبه لبعضها حتى الكومبوزيسيون راهو تشبه لبعضها. تري بيان نمشيو نشوفوا لي زوتر ريدو. اي ديجا راني باش نهز نكملوا خلينا نخلطوا على خالد لا خاطر ماك تعرف لهنا انا شاكه فيه راهو التركيبه نتاعو. انتو كاي يهنينا في البيوع. اي لا يهنينا في البيوع عملنا هكا جارانتي القماش والخياطه اما التركيب هذا نشوفوا مع بعضنا.